باش تكون مقاول ما سهلاش ولكن ماشي مستحيل. السلام عليكم, bonjour مستمعينا مستمعات, nos auditeurs auditrices, مرحبا بكم encore une fois à notre jour, à notre épisode podcast أصدقاء وفاميلا. Nous sommes d'abord l'épisode 9, on est le 27 février. كي دايرين الدراري, لاباس عليكم؟ نسيم صافا, tu vas bien? Ça va super. Tranquille, Hamza, ça va, لاباس عليك? Ça va, alhamdoulilah خويا. Et toi? Ça va, tranquille, alhamdoulilah. D'abord, on est vraiment habitué de ma tijal, donc je me sens à la maison. Ah oui, vous me souhaitez. Voilà, c'est ça. Je vais aller comme derrière l'épisode les fêtes. On avait parlé, si vous vous rappelez de la LH, les 80% ou l'acteur de les startups, ils ferment après leur première ou deuxième année. Sujet qui Voilà, c'était un sujet qui fait peur parce que c'est un risque de la société quand elle ferme ses portes, et il y a beaucoup de raisons qui poussent à la société de mais la clé soit pour payer. Donc Arsène, je vous donne on les énumère, on cherche les détails et tout, donc c'était un peu émotionnel, mais bon. Ouais, j'espère qu'au moins c'était une information ou là, des points de vue par rapport aux différentes mauvaises expériences des sociétés ou là, des شي واحد qui a survécu au viol, الله يستر, وغادي يصايب ان فيلم, il va réaliser un film على شي فيلم دورور على الفيول. دونك فهمتي تيكون عنده واحد تيكون عنده واحد l'engagement في شكل هذاك لي سوجي. Mais bon, voilà, on vous remercie بزاف على vos retours, c'était vraiment positif, وشكرا بزاف انكم استمعتوا لينا. Et puis شكرا انكم دابا معنا في le 9e épisode. Justement, le sujet du jour, c'est en fait حنا تبعنا دابا l'idée اللي كانت عند نسيم في الى عقلتوا في داك ليبيزود على l'orientation scolaire, l'orientation académique, وشنو هما الافخاخ ديال l'orientation les pièges, وكنا قلنا puisqu'il y avait tellement de choses à dire, كنا قلنا ça serait bien que نديرو un deuxième épisode. Ben voilà, اليوم ça va être la suite. D'abord on va prendre des perspectives, on va prendre le relais, ونهضروا على comment passer من تسالي قرايتك انك تبدا ديريكتومون في l'entrepreneuriat. On assume que les gens qui sont pas intéressés à nommer de l'entrepreneuriat, ben voilà, on va pas trop en parler parce que voilà, c'est pas vraiment les gens concernés. Mais مرحبا بكم سمعوا لينا, ça pourra vous inspirer, ça pourra vous ouvrir les idées et tout ça. Donc مرحبا بكم. Mais bon, là d'abord on va parler surtout des gens اللي باغيين يدوزوا ولا اللي يقدروا يدوزوا ولا اللي ما عارفينش كيفاش يدوزوا من القرايه يدوزوا لونتربرونيا ديريكتومون. فوالا اش بالكم الدراري في هاد لا سويت هادي وهاد الجره اللي درنا ياك لوجيك باسكو فيه بزاف ما يتقال, سي لوجيك. وحنا دابا اون ان تران دو بوكلي لا بوكل, سي سا فوالا. وهضرنا دابا على لونتربرونيا غادي ندوزو ليها من داك الباب ديالها, من ديك الدخله, من ديك فاش تكون مازال صغير, فوالا. سورتو انك مازال طري يلاه خارج من قرايتك وتقدر تكون كتبان لك الصالاري اللي تضيع فيها وقتك. بعد انا بيرسونيلمون سيتي سا ليدي اللي كانت عندي. كاين اللي ما تيبغيش يخدم بور لو كونت كيلكان دوطخ يحقق احلام بنادم اخر, يبغي يحقق احلام ديالو, دونك تيبغي يكون شويه افونتوري ويشارك شي اكسبيريونس ديالو. بيني وبينك الانترنت شويه حلت العوينات للناس اون جينيرال, حيت ولينا كنشوفوا بزاف ديال الدراري اللي كي سون انتريسي بار لونتربرونيا دابا. D'accord. T'as pas peur انها تكون زعما غير اون مود اللي غير دايزه. الا كانت اون مود اللي غتجيب لنا واحد الا كانوا غيتكونفيرتيساو واحد 30 ولا 40% منهم دي زونتربرونور اللي غيكونوا فهمتي غيجيبوا اون فالور اجوتي للمغرب, سي الله يكثر منهم اون مود بوزيتيف, فوالا ماشي بحال تكتونيك. Des statistiques disent que plus de 50%. Oui, mais les statistiques تيقولوا ان plus de 50% ديال الناس entre 18 et 30 ans باغيين يحلوا leur propre entreprise. Et ça, c'est depuis les années 2005-2010. D'abord, je suis sûr que ça a augmenté. C'est sûr. Au moins, ça a augmenté. Le sujet du jour les concerne. Je pense que le 21e siècle, l'idée de travail au sein d'une entreprise,
ce n'est plus voilà le but ultime ديال الواحد دابا ولا البنادم فريمون عرف القيمه ديال ديك لا ليبرتي ديال شنو كيدير وديك لا ليبرتي دو كرياسيون et du coup الناس surtout avec internet avec فهمتيني المجهودات اللي كاينين دابا في ليفي دو فون et tout ça ça devient abordable انك دير ton propre truc facilement تجمع ان كابيتال تلاح في شي حاجه وتجرب لي تحرك ولكن سي با الكا بور تو الموند باسكو كاين واحد لو تيب دو بيرسون اللي كيقول لك انا عزيز عليا السالاري لا اللي عزيز عليه السالاريا اون فو ريسبكت جوستومون اللي بغى يدير شي حاجه يديرها من حقك يكون عزيز عليك السالاريا سي با في بور تو الموند ماشي زعما السكي ما مديروش اي واحد التنس ما مديروش اي واحد سي اكزاكتومون لا ميم شوز هنايا اللي بغى يدير شي حاجه لي ليبر دو لو فير لو سوجي دو جور سا كونسيرن هاد لو باساج دي زونتربرونور من القرايه يدير سون بروبر تروك فوالا تو الموند يقدر يسمع مي اون جوج با اون فهمتيني اوفير ديسبري جوستومون سا في بارتي ديال لا فيزيون اللي عند الواحد et les habitudes اللي هو داير bien sûr des gens on voit et en majorité les gens اللي عندهم une certaine vision claire من الصغر اللي عندهم des habitudes qui sont saines ils virent vers une indépendance في la gestion de خدمتهم mais bon on va voir ça d'abord plus en détail dans notre débat bien sûr juste avant de commencer on voudrait juste dire à tout le monde que le contenu de l'hadra ديالنا دابا c'est juste une discussion et on pense à haute voix c'est juste nos avis personnels ديالنا et voilà c'est pas des recommandations officielles ou un guide officiel à suivre donc voilà حنا كنشاركوا معكم ce qu'on pense les expériences ديالنا voilà pour partager des connaissances et puis باش كلشي يستافد et puis surtout on passe un bon moment c'est clair voilà on déclare la chasse ouverte ok donc qu'est-ce qu'on peut dire elle a déjà pour les gens qui قراو ويدوزوا l'entrepreneuriat je voudrais revenir voir le point اللي قلتي قبيلات واحد لي بروفيل ديال هاد لو جور دو بيرسون دونك on va dire futur entrepreneur اللي باغي يولي انتربرونور ويدوز من قرايته ولكن ما قادش داكور كاين فاش كتقول ما قادش يعني ما قادش سي كو كاين بليزيور مانيير انك ما تقدش دير الحاجه سوا ما زعمتيش سوا خايف الناس يضحكوا عليك سوا بوتيتر صريف ما كاينش ما عندكش واحد البودجي اديكوا اللي تانفستيسي وتشوف ان روتور على داك البودجي اللي حطيتي دونك كاين بليزيور كا اللي تيخليو هاد لا بيرسون ما تتقدش تلاح l'entrepreneuriat franchir le pas voilà donc de franchir le pas d'ouvrir une petite entité soit en entrepreneur soit une société اللي يمكن له يحرك بها ديك لافونتور اللي هو تلاح فيها voilà il y a plusieurs options ولكن واحد الاوبسيون كاين يقدر يكون هذا الانسان هذا ما عارفش باسكو لو مونك دانفورماسيون كي اكزيست دابا كاين المهم اللي كيبان ليا انا ما كاينش في المغرب سي لو مونك دانفورماسيون حيت فوالا نعطيك اكزومبل صغير دابا فاش كتدخل لو سيت ديال اوتو انتربرونور راسي كتجيني انا صعيب باش تاخذ لانفورماسيون كاينين بزاف ديال لي كيسيون كي سبوز اونتر لي زونتربرونور بيناتهم بحال باغ اكزومبل تيقول لك علاش واش نقدر نخدم مع ليترونجي ونفاكتوري ليترونجي وي الوغ منين كتدخل تقلب في الاف اي كيو ما كايناش لانفورماسيون هذا غير voilà je trouve tu as bien fait de le dire parce que هذا c'est un feedback عطيتي حيت هذا عشتو انا باغي نعرف هاد لا ريبونس كاين شي واحد عارف كتحس بهم فاش كتدخل لو سيت نبقاو في هذا ليكزومبل هذا كتحس بهم هما باغيين يرجعوا زوين باغيين يرجعوا سامبل مي parfois tu as besoin d'un feedback بحال هذا pour t'améliorer un petit update ça fera du bien مي جيسبر كو اي واحد لقى شي مشكل غير يصيفط ان بوتي ايميل ما تقدرش تعرف يقدر يقراه شي نهار شي واحد يكون موتيفي يقول اجي ندير يديروا شي غيونيون يقولوا في الاخر الغيونيون شكون اللي عنده شي بروبوزيسيون يقدروا ديك الساعه يجبدوا ديك الفيلم دونك كاينه هادي امون افي عاوتاني كاين دابا اون بارل دي جون اللي ما عارفينش اللي ناقصين دي زانفورماسيون اكزاكتومون وي غادي نهضر على واحد لو بوين اللي قبل من هادشي كامل سي فاش كتكون في العام الاخر ديالك في القرايه في لي زيتود سوبيريور وكتكون مثلا غادي تدوز واحد لو ستاج ولا غادي سي اوبليغاتوار جو بونس دونك انا جو بريفير كو لي زيكول سوب يبقاو يعطيو لوبورتونيتي لي جون اللي كيقراو عندهم انهم يحلوا لهم الباب ديال لونتربرونيا داكور علاش حيت ديجا دوك الدراري غادي كيكون عندهم واحد لو باغاج فهمتي وي دونك فاش كتقول ديك
غير بور الناس اللي كيسمعوا لينا فاش كتسمعوه قالوا يعني راه درت ليه واحد لاسين كبغيت نهضر يعني ماشي درت شي سكيزوفريني مي بون يعني اللي اللي كانت عندي سي جوست باغي نسولك يعني فاش كتقول يوريو الناس يعني ان بتي با سي اون تري بون ايدي جوري ايمي لا فوار في لا فاك محمد 5 ديال ليكونومي سي واش كتقول زعما سي دي توتوريال سي دي ماستر كلاس سي دي كور يقدروا يكونوا دي كور جو بونس كو كاينين دابا دي كور اللي كيتعطاو دو طون زاوت ولكن في بحال دابا مثلا فاش كتسالي قرايتك كتكون عندك واحد 6 موا ولا 3 موا خصك ضروري دوز فيها ستاج في اون سوسيتي اكس انا سكو جو بروبوز سي تقدر تعطي لوبورتونيتي لذاك الدري تقول له شوف الا عندك اون ايدي اللي باغي ديرها مور القرايه ديالك خدم عليها من دابا ولكن غادي يكون عندك نتايا غادي يكون عندك واحد تقدر تصعب عليه لا نوت باسكو ما غاديش يمشي يخدم في واحد لونفيرونمون اللي ديجا خدام وغادي يتعلم من عند الناس اللي عندهم الاكسبيريونس مي بلوتو كيمشي هو خصو يديفلوبي كلشي خصو يمشي يقلب على دي جون اللي عندهم مثلا مع الماركتينغ يمشي يسول على لي ديفلوبور على لي ديزاينر دونك سي ان ترافاي انورم علاش ما تكونش عند هاد باردون علاش ما تكونش اون اوبورتونيتي عند هاد لي جون باش يدوزوا هادشي وهما مازال كيقراو اون بليس يكون عندهم ان انكادرون اللي يقدر يعلمهم كيفاش يهضروا مع لي جون لي بريستاتير كيفاش فهمت با ليدي اللي كانت عندي هو بلوتو لا كيسيون انكور اون فوا سي واش انت دابا تو بارل على كاع لي زونتربريز زعما لي زونيفرسيتي لي زيكول سوبيريور ولا غير لي زيكول بحال زعما ديال ليكونومي ولا لا كلشي انا مون افي كلشي يعني واخا تكون اون ايكول ديال الجيني سيفيل ايكول ديال كيلكو سوا الشعبه يكون يعني يكون ان ايفور pour montrer دوك لي زيليف واش عندهم اون فوا اللي يقدروا يديروا بها لور بروبر انتربريز تخلي واحد الطريقه اون بوسيبيليتي لي جون Il y a des écoles qui brevettent des inventions des ingénieurs ou des étudiants ingénieurs oui ديال des étudiants ingénieurs وتيقدروا يبوسيوهم انهم هاد القضيه اللي قال حمزه تيقدروا quelques écoles vraiment précises تيعاونوا لي on va dire les étudiants oui là oui c'est des cas que je connais c'est des écoles privées oui c'est des écoles privées ouais c'est pas accessible à tout le monde mais c'est des écoles privées il y a eu des brevets elle a des trucs des technologies ديال satellites télécommunications qui ont été adaptées le marché alors justement le fait d'avoir un brevet واش ما يوريهم justement comment faire باش تيفاليو واش ليدي عندك دونك في ليكول راه هما ماسيستينك في كل شيء سي ليكسبيريونس دو بلوس ولكن انا ما كرهتهاش تعطى لكل شيء تعطى لوبورتونيتي لكاع الناس حتى لي زيكول بوبليك كل شيء فريمون كل شيء باسكو كتقدر تلقى دي جون اللي عندهم دي زيدي زوينه بزاف اللي ما كيقدروش يابليكيوها من بعد حيت المهم كاينين بزاف د ليكوز اللي غادي نقدروا نهضروا عليهم لو بوين الثاني اللي بغيت نهضر عليه سي كو سي لا دوزيام كاتيجوري اللي كتفكر كتقول انا هانيه غادي نقدر نمشي ندوز ان ستاج اي تو مي ابخي عارف راسي غادي نخرج باغي ندير لونتربرونيا وهاد الناس هادو عندي ان بوتي كونساي واخا ما كنبغيش نقول بزاف د لي كونساي حيت انا باغي كنقولوا لي زيدي ديالنا صافي راه حنا براسنا اون بوزوان دو كونساي حنا براسنا اون بوزوان دو الناس اللي كيديروا وسي هاد لو كونساي راه كنقولو حتى لراسي فهمتي حيت قبل ما نعس كنفكر راسي ديما به هو انه ما خصكش تانفلونسا بزاف بلي زانفلونسور اللي كيقول لك مثلا انا دخلت 2 مليون دولار في اون سيمين ولا ما تطلع لك ديك فيديو سبونسوريزي تيقول لك كتبقى تخيل كاري طوموبيل وكاري فيلا وتيقول لك انا هادشي راه درتو في شهر ما يمكنش فريمون ما يمكنش راه faut être protégé contre ça ما يمكنش حيت دابا انت دابا شنو اللي كيزيد انسبيريك سي كتقول مثلا انا عندي اون ايدي اكس غنبيع فيها واحد لو برودوي اكس ولا ان سيرفيس ولا نابورت فاش كتبدا دير ان كالكول ديال شحال غادي نقدر ندخل باغ موا ولا الا جبت هاد لو نومبر مثلا لو نومبر دو فيزيتور اي تو سي كتبدا تخيل بزاف وي فوالا و جوستومون سور سو بوين لا واش تقدر تقول لنا شنو هما يعني كلكو بيتيت استيوس بور ريكونيتر واش هاد لي انفلونسور ولا هاد لي مينتور اللي كيكونوا سور انترنت واش الواحد يسون يعني يكونوا فيابل او با واش واحد فريمون يقدر يستافد منهم ولا غير كيقولوا عباد فيابل او با ما غاديش نقدر نقول لك ما نقدرش نقول ليه لا ما تمشيش تشوف هذا ولا ما تشوفش هذا علاش حيت دي فوا يوم تالمون هذوك ما نهضروش عليها ولكن فاش كتوصل لان سيغتان نيفو الا عندك مثلا مليون دولار وغتقول عندي واحد ليدي غادي نانفيستي فيها وغادي تجيب لي مثلا بزاف د الفلوس دون لو كور تيرم ميك راه خونا كيانفيستي ويلا بوكو ديكسبيريونس باش يقدر ينفيستي وما يخسرش
مي باش انت ما كتعرف والو في لو مارشي وكتبغي تدخل وكتحلم بزاف راه غطيح في المارشي راه غادي تحطم راه 2 سيمين غطيح il faut un équilibre نرجعوا ليكيليبر اللي ديما كنقولوا خاصك ديك الاكسبيريونس كتعطيك واحد سيغتان ريفلكس pour manipuler ديك l'investissement ديالك اكزاكتومون سكو جو كونساي لي جون سي دقه فريمون بشويه المهم هو انك تشوف الريزولطا مثلا مورا شهر تقول زدت واحد 5% سي بيان نقدر نزيد لوبجيكتيف سي 15% وانت غادي mieux vaut progresser بشويه كو انك تطلع في دقه وتهبط في دقه اكزاكتومون داكور حيت من بعد فاش بغيت تعاود تطلع غادي سافا تو دوموندي بوكو طون حيت غادي تكون هبطتي بزاف غتكون ريب شي ركابيك si je peux ajouter juste un petit truc sur des comment détecter الناس اللي يعني دوك اللي كيديروا فيديو سبونسوريزي وتيقول لك انا درت في الشهر درت $1 مليون ولا $1 مليون انا جو بونس كو شوف ديما في داك الاشهار ولا في داك الفيديو اللي اتيراتك عندك الانفلونسور شوف واش في الاخر باغي يبيع لك شي حاجه الا بان لك باغي يبيع لك واحد لو كور اون لين بشي مع شحال ولا قال لك تابونا بشي حاجه بشي فلوس ولا المهم الا في الاخر ديال داكشي اللي قال لك طلب منك انك خصك تخلص شي حاجه ولا تابونا ولا طلب منك شي اكسون اللي هو يربح معك فلوس عرف كو راه غرضو بديك القضيه ما غرضوش بانه ينفعك دابا حمزه الى بروبوزي ان الناس يجمع لانفورماسيون ويجيبها et c'est entre autres des contraintes اللي يخليو الناس ما يتلاحوش لونتربرونيا mais il y a pas que des raisons il y a même واحد الكوتي فينانسي نقدروا نقولوا ان الكوتي فينانسي يجو ان رول très important et un grand rôle في l'entrepreneuriat هذه داخله في الناس اللي باغيين يتلاحوا ما قادينش حمزه عاد قال لنا على الناس اللي ما عارفينش اوكي ما قادش الا كنتي ما قادش تجمع ان بودجي راه مشكل سوا في لا جيستيون دو بودجي ديالك حيت كاين بليزيور مانيير انك تجيب فليسه سوا غتخدم سالاريي بيتيت غتجرب واحد ليكسبيريونس سالاريال pendant quelques années بيد ما انت tu fais mûrir ديك ليدي ديالك ما فيها عيب سي نورمال كلنا دزنا من هاد لي زيكسبيريونس دونك انا مون كوتي راه عندي 3 4 سوسيتي خدمت فيهم قبل ما نحل لابوت ديالي اوكي كليك دير ان بتي بو دو فريلانس دونك تخدم دي بروجي اون فريلانس مع دي كليون بيتيت كو ديجا عندك واحد لو ريزو كنتي تخدم معاه ولا باغي عاد تلاح في ان ريزو كاين بريكولات كاين شي وحدين اللي ما فحالهمش يقدر يدير غير دي بتي بريكول وتبدا ايبارني داش ايبارني من داك فليس حتى تجمع ان بودجي اللي تقدر تانفيستيسي جيري بطريقه اللي بانت لك سي تري انتريسون لا يفو ايبارني ضروري ما تكون تجمع واحد شويه ديال الفلوس ضروري غيكون عندك فلوس ديال الماركتينغ ديال البوبليسيتي غيكون عندك ما تعرفش تقدر تغوكروتي شي واحد بيتيت غير تعاون مع لا نابيك راه لا نابيك تيعاونوا تيخلصوا لا موتي ديال لو سالير با ريزون دو 2 ans دونك انت تاخذ واجي ان تكنيسيان خدام مثلا سوسيتي ديال الكابلاج خذ ان تكنيسيان معاك غتخلصوا 1500 درهم انا نعطيك 1500 جو سي كو 3000 درهم سي با انورم ما غتعاونكش بزاف مي راه شحال من واحد تيتعلم تيكون في الديبي د لا كارير ديالو حتى هو تيقول نغامر المهم تنتعلم ليكسبيريونس صالير ما تيهمنيش دابا مي نونبيش خاصك تتعلم دير بتي ايبارن اللي تعاونك في البروجي ديال حياتك فوالا يعني كالكوزون دي زوبسيون باش انك فوالا كما قلتي انت تجمع الكابيتال الواحد صافي با د مال ترونسيني رابيدمون سي فريمون تري رابيد سور جوجل شوف لي بروغرام دابا سورتو دابا غادي نمشي كثروا هاد الايام هادي دي بروغرام داكومبانيمون دي لي سونتربرونور دو كوتي في لو كوتي فينانسيي كاين بليزيور بروغرام خرج voilà كاين بليزيور بروغرام qui vient d'être lancé. Et voilà, c'est une très très bonne nouvelle vraiment pour les entrepreneurs marocains. Il y a plusieurs programmes qui sont adaptés à des gens des phases différentes de leur projet. La phase qui te convient le mieux ou les critères de ils te conviennent. Et puis voilà donc غير باش تكون عارف بعدا او موان باش توجد راسك كي شريت بلاني لا تري هاد لو بوين كنت غادي نجبدو كنت غنقول هاد لو بوين ديال لي بروغرام اللي خرجوا في هاد لي كالكو سيمين دانيير يا بليزيور مليار دو درهم انجكتي في لي بونك بور ايدي بروموفوار لي ستارت اب اي لي بيتيت انتربريز دونك il faut bien préparer un petit dossier الا عندك اون ايدي غدير ان بيزنس بلان مخدوم على حق وطريقه بارفوا ميم الا كنتي يلاه بادي تقدر دير بيزنس بلان بريفيزيونيل وي وتقدر تمشي عند لانابي كيعاونوك تصيبو داكور اوكي من بعد تدفعوا للجهات كونسيرني دونك تتكون اون كوميسيون تيعيطوا لك وتعطوك ان انفستيسمون 70% واو ا ريزون دو بودجي اللي نتايا طالب
D'accord. Les 30%, bien sûr, il y a d'autres moyens de les avoir. ما كنتش عليك انا ما قلبش على لي شيفر يعني C'est juste un post Facebook صراحة où j'ai fait quelques recherches Wow. على هذه القضية. Donc c'est un post qui a suscité l'intérêt ديالي ومشيت قلبت لقيت هذه القضية كاينة. Après ما خرج le discours royal qui on va dire qui promouvait les entreprises, les petites entreprises et les startups où ينميو l'économie et tout. Donc مشيت قلبت ولقيت comme quoi il y a une commission خصك تدوز منها باش تجمع un petit dossier وتيعاونوك في le fond. C'est déjà super pour les gens اللي vraiment ما عندهمش كاع le fond. Ça reste à voir les chiffres, c'est à vérifier. Dès que ça trouve les sites, dès que ça trouve كل شيء. Voilà. راه كل شيء موجود. Vraiment les chiffres c'est le dernier détail اللي غادي تلقاو. دابا حنا كنهضروا على لو كونسيبت. كاين واحد البروغرام تلفزيوني ما عرفتش واش شفتوه ولا لا في واحد المهم واحد اللعيبه ديال في واحد التلفازه. شي تلفازه كاين شي بروغرام تلفزيوني. ديال لي زونتربرونور وفهمتي بحال شارك تانك ولا شي حاجه ولا داك اللي كاين في ام سي سي كاع فهمتي سي كتجيب ايدي كيبقاو كاين واحد الجوري جو بونس شي ثلاثه ولا اربعه كيبقاو يديروا سيليكسيون ما عقلتش على سميه تعطيو دي لوفي فون ولا شي اوكي كيديروا مع بنادم لاكومبانيومون ما بون يعطيهم لو نيتورك ديالهم سي زوين هاد البلان اوكي سي زوين دونك كوراج تو والله نايس نرجعوا لواحد لو كوتي اللي هو مورال بالنسبه للناس اللي ما قادينش يعني سور النيفو مونطال مورال اي تو سا بيتيت كو ما زعمش ما خايف على داك البروجي هذا خويا راه خدمتنا حنايا هادي دابا راه فهمتي هادي خدمتنا اكزاكتومون كوتشين الا كنتي كتسمع لينا دابا ومازال القضيه مونطال ولا مورال ما وصلش ليها باغي خليك كتسمع اللي كتسمع شاك سيمين ان شاء الله اون فا ايسي مازال ان شاء الله لي زيبيزود جايين جوستومون لا سيمين بروشين غادي يكون عندنا ان ايبيزود اتيم ديال غادي تكون معنا une entrepreneur femme pour la première fois et ça va être à l'occasion de la journée de la femme et on va inchallah aborder les femmes entrepreneurs et après des jours des épisodes elle a surtout la préparation mentale préparation morale donc voilà et là quand tu vois le point اللي كيهضر عليه نسيم دابا فوالا نقدروا ننفعوكم بزاف لا جو بارلي سي سا سي الكوتي مورال انك ما peut-être que ما زعمش تلوح ديك ليدي خايف من لو بلاجياريزم دونك خايف لا شي واحد يكوبي ديك ليدي ديالك ولا مثلا باغي انت اون فادير زعمتي تطلب ان كريدي دونك غتمشي تهضر مع شارجي د كليون ديالك او غتحل ان كونط برو معاهم ولا شي حاجه وما زعمش تهضر على ديك ليدي خويا كاين لي زاكورد كونفيدونسياليتي راه يمكن لك تسنيه دي زاكورد كونفيدونسياليتي لا بنك ديالك راه ما عندهاش الحق ديفولغي دي انفورماسيون على داك ليدي ديالك طونك ما خرجاتش لو مارشي دونك لي زاكورد كونفيدونسياليتي في لا لوا راه سا بروتيج غتقول لي مي راه يمكن له يخرج شي واحد ويدير ليدي قبل منك مي هو خرج راه يمكن لك دير راه يا دي بورسويت جوديسيير sache que في لا براتيك والله الا فريمون قبل ما براتيك سا فا تريني لا سي با سا قبل ما توصل لا بورسويت جوديسيير راه في لا براتيك تيق بيا راه تجي لواحد تعطيه ليدي وما يديرهاش هادشي اللي كنت باغي نقول راه تجي ليدي ودير ليه بيزنس بلان ودير ليه كلشي الا دارها كاع انا ما نكتبش عليك انا جو سوي بور واحد ليدي ديما عندي في بالي نعطيك ليدي وديرها بون كوراج جو تو سويت ان بون كوراج والله ولكن ما عمرك ما توصل لداكشي اللي انا باغي ندير حيت ليدي ديالي سي لا فيزيون ديالي سي انا اللي عارف لوبجيكتيف وشنو غادي ندير ديسي 5 ans ماشي انت انا نقدروا حنا بثلاثه نخدموا لا ميم ايدي ولكن شاكان بلا صوص ديالو شاكان بالطريقه ديالو وديجا انا فريمون جو بونس كو في لو مارشي يا suffisamment de place pour tout le monde suffisamment de place راه انا جو فو با المارشي كوم ان غاتو اللي كنتقاسموه مي جو فوا المارشي كوم ان غاتو اللي اون لو مولتيبلي يعني الا خديت انا اون بار سو با دير كو لو غاتو يقل منه اون لو مولتيبلي راه ماشي كنقسموه فهمتيني اي بي فوالا مي سي دي كومبيتيتور راه ضروري كومبيتيتور شريفه يعني ماشي ديك القضيه ديال اللي يشفر ليك ولا يدير ليك بوتيكا ديال نقولوا حوايج في المدينه راه كونكورونس شريفه جوستومون باش انك تقاد الماركتينغ ديالك تقاد لي فيزوال ديالك تقاد ليكسبيريونس ديال لي كونسوماتور خصك ديماركا ماشي شنو هو المشكل عندنا في المغرب المشكل كبير هو اننا ما كنينوفيوش كنجي كنلقاك انت كدير شي حاجه كنجي كندير داكشي اللي انت كدير انت بدلتي شي حاجه غنمشي انا نبدل ديك الحاجه ما كنتسناكش دونك كنتسناك ديما انت اللي غدير ديك الحاجه باش انا ندير بحال با جوستومون باسكو ما كنزعموش بور تونتي دي نوفو تروك بارفوا لي نوفو تروك راه فريمون شي ديك لا بروميير امبرسيون مهمه بزاف باسكو راه بارفوا ديك لا بروميير امبرسيون سي لو تروك اللي يجيك غير انت
ما يجي حتى حد اخر واخا انت تقدر تقول هذه غير جي ايدي جاتني وراه جاتك غير انت غير جربها سور المارشي tu vas te distinguer. Ben justement je vous remercie beaucoup انكم عطيتوا هاد لي زيدي هادو ديال pour les gens les surtout les étudiants اللي باغيين يدوزوا لونتربرونور ديريكتومون ما عارفينش ولا ما قادينش. Ben justement انا de ma part اللي نقدر نقول سي لا كاتيجوري ديال لي جون اللي يقدروا يكونوا عارفين وقادين. يعني نقولوا ها انت سيدي عرفتي وها انت قديتي ce que tu vas faire. Ben disons que tu es un profil qui est éduqué. يعني déjà tu es un étudiant quel que soit الشعبة ديالك راه يعني vraiment بنيتي un certain bagage ou certaines connaissances dans un certain domaine. Voilà, peut-être certains حس l'enfoiré اللي ما قطع راه خا l'entrepreneuriat راه تمزك الحس l'enfoiré يعني عادي داكشي خويا راه فهمتي راه داكشي كيتكومبليمونطا. ما تضربش الطبله راه قضينا دابا انا خويا راه تنهضر تنبدا ندير يدي في الطبله وكذا وتنهز بيسي خويا خليني نعيش خليني نطلق العينان الله بحال دراغون بول فاش كيطلق ديك العافيه ديالو. Mais bon, revenons à nos moutons. Je disais que voilà, on va estimer que c'est un profil qui est éduqué. Les bains et les connaissances dans un certain domaine. Un, de deux, c'est un profil qui me donne certaines ressources, que ce soit sur le niveau psychologique, certains liens qui est bien basé, qui a côté personnel, que voilà, il va y avoir une certaine frustration, assez motivé, sur le plan spirituel, il est équilibré, voilà, vraiment là ça fait partie des ressources, équilibré, mais bon, les ressources d'argent financier, et disons que l'organisation financière, le planning financier, le planning financier, voilà, vraiment c'est des informations clés, prenez-les vraiment les petites baguettes. Sur le plan financier, tu es bien organisé, bien planifié. Là, il y a sur le côté de le network, tu connais bénéficier un certain network et puis network, bien sûr, network, il essaie de contacter un autre lanceur le projet d'elle ou bien network, ça peut être un mentor. Et sur ce point-là, j'aimerais bien dire que le mentoring, il est très très important. Et le mentoring, il قديتي تلقى شي واحد اللي ديجا داخل في داك لو دومين اللي باغي تلاح ليه وواصل فيه ولا يعني c'est un profil qui t'inspire. Oui. يقدر يكون شي واحد تعرفو ولا قبل تهضرنا على لي غوغو. سي كونسيي يكون شي واحد مانتور سي كيلكان اللي ابوردابل يعني تقدر تهضر معاه باغ ايميل تلاقى معاه في ان كافي ولا تلاقى معاه de confiance. Voilà, c'est quelqu'un qui t'inspire, tu te vois faire ou déjà te lancer dans le domaine, يقدر يكون un entrepreneur, تقدر تطلبو gentiment et يعطيك quelques conseils, quelques astuces dans le domaine, c'est des astuces très précises, très ciblées. Donc le mentoring il est très important وداخل في داك le networking. Le networking ça peut être des gens اللي يقدروا ينفعوك في n'importe quel domaine. خصنا نمشيو لي فوروم نمشيو لي يعني لي ميت اب شحال من واحد لما داك لو سيركل ديال لي جون اللي كيعرف شحال ما يفو avoir plus de chance انه avancer rapidement. Et puis bien sûr parmi les ressources les qu'on a dans le profil c'est l'idée. Donc tu es éduqué avec les ressources sur le plan psychologique, sur le plan spirituel, sur le plan financier, avec un certain network. Tu as pu avoir une certaine piste le mentoring mais c'est optionnel. Et puis bien sûr avec l'idée pour commencer عارف إقاد. Donc dans ce cas, c'est un bon profil pour commencer et pour se lancer. أنا فكرت يعني هذا le genre de profil c'est بحال ديك لا بيرسون اللي كتلقاه كيتمشى حدا لا بيسين كيعرف يعوم قاد يعوم باغي يعوم ولكن غير في الاول كيبدا يجرب كيتيستي الماء كيتيستي الماء كدور حدا البيسين كتقيسو برجليك بحال هكا تعرف واش الماء بارد ولا سخون عاد تلاح. دونك بور فيغ سا يعني بور ليكيفالون ديال هادي في البيزنس يعني j'aimerais bien essayer كيسمعوا لينا prenez un petit papier ou vous notez ça rapidement. C'est des étapes اللي مهمين اللي هادي بشي دقات تلقى راسك اكزيكوتيتي. C'est que la première étape c'est faire un diagnostic تعرف pourquoi باغي تلاح et comment باغي تلاح وكيفاش تلاح يعني شنو غادي دير في لو ريزولتا فينال ديالك سي كوا لوفر ديالك اللي غتكون بوتونسيالمون. كنا ديجا هضرنا اون ديتاي في ان ايبيزود على هادي ان ايبيزود ديجا داز. اي بي après me dire un diagnostic وتعرف هاد لي 3 points هادو on commence un testing ديال l'hypothèse. يعني tu fais des hypothèses تقول soi-disant تلاحيت في هادي en quoi ça aura l'air mais c'est juste des hypothèses de commencement يعني ماشي بالضروره تعمق غير avoir une idée. حنا دابا on essaie de constituer une image في العقل ديالنا
خصك تشوف راسك درتيها باش تقدر ديرها فوالا دي بيتيت زيبوتيز الا تلحيت في هذه شنو يطرى الا تلحيت في هذه شنو يطرى الا تلحيت في هذه ابري on fait des priorités sur la base de les hypothèses شوف شنو البريوريتي اللي عندك واش هاد لو سيرفيس واش هاد لو فولي واش هاد لا كليونتيل quelle que soit la priorité اللي عندك تستف داكشي باش بغيتي تبدا juste je suis en train d'accélérer parce que voilà l'épisode هادي ما بغيناش يسالي قبل ما نسالي لكم هادي c'est très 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 important donc وصلت la priorité priorisation une fois c'est les priorités ديالي. Et voilà, encore une fois, je m'excuse pour la rapidité, mais voilà, vous prenez un petit papier, vous faites une relecture, après priorisation, un petit planning, un petit plan de comment on va faire une petite recherche de marché, ou un petit plan de comment on passe à l'action. La recherche de marché, ça va être voir vraiment les chiffres de la clientèle, des histoires déjà passées, des business cases, les gens leaders ont la même chose. تشوف les pièges اللي كاينين sont vraiment pour se documenter على داك الدومين اللي تلح فيه et le action plan en même temps ديال صايب un plan A un plan B un plan C au moins واحد ثلاثه plan A الا ما صدقش plan B الا ما صدقش plan C comme ça الواحد يكون bien au moins tu es فهمتيني sur 3 volets tu es préparé pour anticiper بحال في الشطرنج كتانتيسيبي le point ديالك après la recherche le plan de recherche le plan d'action ديك الساعه كنيفاليو شنو كاينه في لا ريشيرش ديالنا ايفاليو لا ريشيرش ديالك شنو هما لي بوين فور لي بوين فيبل تصايب اون بتيت سانتيز تو سانتيز لي بوين اللي ينفعوني لي بوين اللي ما ينفعونيش لي بوين اللي خصني ندير بالي معاهم كدير بحال واحد سوات اناليسيس strengths weaknesses opportunities and threats voilà c'est en anglais on fait la traduction et puis voilà dire la synthèse et après la synthèse on passe à l'exécution voilà comme ça ما تعطلش راسك ولكن انا مون افي ما خاصش بنادم يتافيكتا ما خاصش بنادم يتافيكتا بحال دابا لي زافي نيجاتيف اللي غادي يلقى دوك غادي يلقى بزاف اللي غيهضروا لا ولكن ما خديش يقول لا حيت ها بنادم بزاف قالوا لا خايب ولا زوين ولا كيهرسوا فيك دونك انت غادي تابوندوني ليدي اولا فريمون يعني شنو كنت تقول شحال ne pas être influencé par les ويدير د بنادم جوستومون سي لو بوين اللي قال حمزه باش كتكون كتقلب على تعرف اولا حنا اون اسيوم كيفاش كتوصل لهاد ليطاب يعني انك عارف شنو باغي دير وقاد دير داكشي اللي باغي دير سكوندو سي كو فاش كدير اون ريشيرش راه ما كتشوف اللي عنده باب واحد الله يسدو عليه خاصك تشوف بليزيور زافي و سي توجور دي انفورماسيون بروندر اون بانسيت باسكو سي انترنت اي بي فوالا سي ça peut être sujet à échec et parfois même يقدر يكون une idée اللي كتصدق mais pour toi ما تصدقش يعني سي با توت لي زيدي سون ادابتابل الواحد كيصايب لا ريشيرش ديالو جلوبال وفي ديك لا سانتيز فين كيجر ديك ها شنو يصلح ليا شنو ما يصلحش ليا معايش خصني نرد بالي ها معايش جو دوا فريمون اميليوري ولي فولي اللي خصني فريمون نخدم عليهم اكثر اي بي ديك ساعه اون باس ا ليكزيكسيون ديك ساعه ان شاء الله اون فا افوار ان ايبيزود نهضروا فيها بلوز اون ديتاي Donc, voilà, هضرنا suffisamment على le passage des étudiants en entrepreneuriat. On a essayé d'être global. Bien sûr, la frustration, elle fait partie du parcours. Alors, إلا ما كعيتيش ولا ما جاتك la frustration, c'est que tu fais quelque chose غلط. Alors, خاصك تفرسترا باش تعرف راسك راك غادي sur le bon chemin, vraiment. Et puis, penser réaliste قبل ما تبونسي esthétique. يعني ديما كون réaliste هو الأول عاد زوق باش تبيع. انا ما تحطش ما تحطش لي كان اللي غادي تكون رابح فيهم بزاف حط لي كان اللي غتكون خاسر فيهم بزاف سي سا سي اكزاكتومون سا سي نورمال انك تغلط il faut juste apprendre et se lancer dans un nouveau truc يعني الواحد ما يبقاش واحل اي بي نكونوا ديما مستعدين pour les worst case scenario يعني ديما حط في راسك شنو اللي بيغ يقدر يطرى ليا وكون مستعد ليه فوالا باش ما يكونوش دي سوربريز ما يكونوش دي شوك اي بي qu'est-ce qu'on peut dire comme récap رابيدمون قدوا مورالكم بور الناس اللي باغيين يتلاحوا لونتربرونيا وما قادينش يشوفوا لي كوتي يديروا بيت اناليز سوبجيكتيف على كاع داكشي اللي لي بروبليم اللي تيفيسيو ويحاولوا يلقاو اون سوليوشن باش يحاولوا يزيدوا لقدام et c'est tout c'est que de l'amour Bien sûr, bien sûr. Voilà, toujours février, c'est le mois de l'amour, donc. Ah ouais, c'est ça, les hommes قوالوا. خاصنا كبيسة في 29. وين كانوا قوالوا. نقولوا joyeux anniversaire الناس اللي تزادوا 29 février. فيتاو une fois par 4 ans. ما سهلاش. Voilà, c'est un bon point. Et puis voilà, ne vous prenez jamais au sérieux. واخا c'est des sujets importants. Il faut jamais se prendre au sérieux. Voilà, راح نعيشوا غير حياة وحدة. Faut vraiment s'amuser avant tout.
اي بي ما تقلوش على راسكم راه جوستومون حنا علاش خرجنا من الصالاريا من الاول باسكو تقل على راسك بوغ اوكين ريزون واخا دابا فاش كدير بروجي داكشي يكون داكشي امبورطون مي فريمون خذ راحتك ريلاتيفمون بارلون اي بي بشويه عليك دير داكشي اللي كتبغي فوالا صحتك هي الاولى دير داكشي اللي كتبغي فوالا جوستومون واش كدير داكشي اللي كتبغي راه هادشي كامل واخا كيبان اون طون دافورماسيون راه تو لو في باغ بليزير بليزير عباد الله راه فريمون سي راه كلشي اصاحبي حنا كون ما كانش بليزير واش نسجلوا هاد البودكاست لا لا فوالا سي سا دابا حنا تنقولوا ملي تنبداو لونتربرونيا تنقولوا 24 ساعه ما تبقاش كافيه سي سا الحشا شي 600 مره في فيسبوك بغيتي غير 36 ساعه هي تيقول لك الا ما كفاش النهار راك ما تنظمش مي ça reste un autre sujet d'organisation et comment gérer son temps peut-être. شوف اخويا حنا ما عندناش 24 ساعه حنا عندنا اون في كنبنيو كلشي في اون في ما كنعيشوش هذا الختام كل ليله حسن الختام ايبيزود حسن الختام كيتسمى هذا صاحبي. On vous rappelle encore une fois, la semaine prochaine, ça va être un sujet à thème, un épisode avec une invitée, une entrepreneur femme. On va parler d'un entrepreneuriat féminin au Maroc et ça va être le thème de la journée de la femme. Soyez au rendez-vous. Et puis... راه حمزه كيضحك اخر مره قلت رونديفو خويا راه كتهرب ليك انا راه مغربي يا صاحبي عاوتاني بان لي قلت انا مغربي اخويا كنهضر بالدارجه كتانفلونسي ليا الفرونسي فاش نكونوا في رونديفو بروفيسيونيل رونديفو فوالا انا نهضر هذيك الساعه خويا ما كنجوجيش على لو تيرم كنجوج على داكشي اللي حكنا عليه لا على داكشي داك التنز كامل اللي داز وسط السيمانه فوالا سي سا on se charrie mais qui aime bien charrie bien et puis voilà soyez au rendez-vous et puis دراري je vous dis à la semaine prochaine. À la semaine prochaine. Inch'Allah frasco. Voilà, soyez farhanin, soyez en bonne humeur et puis voilà, à la semaine prochaine. Bye bye. بغينا حتى حنا يكون عندنا استرونوت ديالنا مغربي. إلا كان هذا هو الدومين اللي عجبك آمن به.